مرحبا أصدقائي. غنبداو مع بعضياتنا، نكملو مع بعضياتنا الكور ديال ليكونومي مونيتير فينانسيير اس 3. اليوم غنشوفو لي فورم، يعني لي فورم غنبداو اليوم ان شاء الله. لا سيونس ديالنا بلي فورم دو لا موني. دونك لي فورم دو لا موني، دونك كنا دوينا على لي فورم دو لا موني. اليوم غادي نهضروا عليهم بشكل يعني اكثر دقه. يعني لي فورم دو لا موني كنا بدينا قلنا بانه كاين عندنا لا موني اللي هي قلنا بان عندنا لا موني اللي هي موني يعني كانت في الاول ما كايناش، يعني كان عندنا سكون ابي لو تروك، يعني لو تروك يعني المقايضه. يعني وهضرنا على المقايضه مزيان وشرحناها مزيان وعرفنا المشاكل ديالها وعرفنا لي زانكونفينيون ديالها. رجعوا للفيديو اللي فات. دونك كنا هضرنا عاوتاني على لا موني مارشانديز. قلنا الناس ولات كتستعمل قبل من لا موني مارشانديز، ولات كتستعمل هذاك لو كوكياج، يعني باش انه كيتبادلوا به، كيسهلوا به لي ترانزاكسيون، و يعني وكيكون اكسبتي بار تو الموند. قلنا بان هذا الكوكياج تا هو سا مارش با، يعني لانه هذا الكوكياج هذا يعني يقدر اي واحد يمشي يجمعه ويولي لي غيش لاباس عليه. قلنا بان كانت عندنا لا موني مارشانديز، يعني مثلا كنشوفوا واحد لو بيان اللي كيكون مطلوب كلشي كيبغيه، مثلا لو بلي ولا مثلا لي زانيمو ولا اكسيتيرا، وغنبقاو نتعاملوا به. وهاد لا موني مارشانديز حتى هي سا با مارشي، لانها ما كتحددش ليا لا فري فالور وما كتسهلش ليا داك لي شونج، وتقدر تخسر، تقدر تفسد، تقدر ما تبقاش عندها نفس القيمه ديالها. دونك الدراسه ديال هاد لي فورم ديال لا موني يعني معمقه بزاف. المهم هاد لي فورم دو لا موني كتخلينا نعرفوا دي زاغريغا دو موني، كتخلينا نعرفوا دي زاغريغا دو موني. دي زاغريغا دو موني يعني يعني واحد الكونتيتي ديال لا موني اللي كتكون عندنا في واحد البلاد، هادو سو سون دي كونتيتي ديال لا موني اللي كيكونوا بروبوزي بار بنك المغرب ولا بار لي بنك كوميرسيال. اون فا فوار. دونك بنك المغرب، فاش كنهضر على بنك المغرب هاد لو كور، فاش كنقولوا بام يعني بنك المغرب، راه كنقولوا اوتوريتي مونيتير. يعني هذا بنك المغرب هو السلطه الماليه اللي كاينه في البلاد، هو اللي كيتحكم في لا موني في البلاد، وكيحكم في لا موني في البلاد، وهو اللي كيحكم في لي بنك كاملين وفي الخزينه العامه ديال البلاد. المهم هادشي غادي نشوفوه ان شاء الله. دونك قلنا بان هاد لي زاغريغا ديال لا موني هما مجاميع، يعني دي سوم يعني دي كونتيتي اللي كيكونوا. دونك اون فا فوار هادشي. دونك حنا اليوم الهضره ديالنا حنا على لي فورم دو لا موني، الاشكال والانواع ديال لا موني اللي خداتها، اللي كتاخدها لا موني. دونك ملي كنبغيو نهضروا على التطور ديال هاد الاشكال، ديال مختلف الاشكال ديال لا موني والانواع ديال لا موني، يعني ان عرفنا بان هاد لا موني عرفت ان بروسيسوس دو dématérialisation دي ما dématé de dématérialisation un processus de dématérialisation. يعني ان هاد لا موني هادي كانت في الاول لوغد، يعني كانت يعني شي حاجه اللي ثقيله، شي حاجه اللي يعني ملموسه، يعني باينه،
وهاد لا موني بقات بشويه حتى ولات يعني كنقولوا لدرجه انها ولات فيرتويال غير سور انترنت، ولات الموني اللي هي افتراضيه سور انترنت. تقدر دير دي ترانزاكسيون، تشري من امازون، تشري من علي بابا اكسبريس، تشري من شوبيفاي، تشري من تقدر تشري من جوميا. دونك لا موني ديرون ليستوار عرفات واحد البروسيسوس دو ديماتيرياليزاسيون. يعني كنا في الاول هذيك لا موني مارشانديز، شويه مشينا لا موني ميتاليك، اون فا فوار دو كوا يساجي. مشينا لا موني بابيي من الوراق 100 درهم 200 درهم. مشينا لا موني سكريبتورال. لا موني سكريبتورال يعني سي ان جو ديكريتور يعني لا موني اللي كاينه في لي كونت بانكير. اون فا فوار دو كوا يساجي حتى وصلنا يعني لواحد لا موني اللي هي الكترونيك، يعني موني غير في دي سيت انترنت اكسيتيرا. دونك هذا كيتسمى ان بروسيسوس دو ديماتيرياليزاسيون. دونك قبل ما نديطايو في هذا البروسيسوس دو ديماتيرياليزاسيون غنشرحو لي تخوا فورم، يعني لي تخوا فورم دو لا موني. دونك لي تخوا فورم دو لا موني اللي كاينين شنو هما؟ كاين عندنا لا موني كاين عندنا هادو لي تخوا فورم اللي هما اساسيين، اللي يتعاملوا بهم البشر يعني وعندهم لي كاركتيرستيك دو لا موني، يعني لا سيكوريتي، لا مانيابيليتي، لا ريدكسيون دي كو دو ترانزاكسيون، يعني لا فاسيليتي الرابيديتي. دونك هادو هما زعما يعني لا موني اللي عندهم لو ستاتيو ديال موني. دونك كاين عندنا لا موني اللي هي موني ميتاليك. كاين عندنا لا موني فيديسيير ولا غنسميهم انا تو سامبلومون لي بيي. دونك لي بيي. وكاين عندنا لا موني سكريبتورال. لا موني سكريبتورال. La monnaie scripturale, on va voir que la monnaie scripturale, il y a la monnaie اللي كتكون في لي سيستيم انفورماتيك، في لي كونت ديال لي كونت كورون ديال يعني ديال لي كليون في لي بنك، يعني ديبو افي حاط فلوسك في البنكه وعندك واحد الشيفر في السيستيم. دونك سي اون موني سكريبتورال. دونك هادو هما لي تخوا لي تخوا فورم دو لا موني اللي كاينين. غنبداو بهذيك لا موني ميتاليك. لا موني ميتاليك. الوغ لا موني ميتاليك نقدروا نقولوا بانها واحد البوا من واحد الميتال، يعني واحد المعدن نفيس، يعني كتكون من واحد المعدن نفيس، يعني الذهب او الفضه يعني، وكتكون il circule. وهذيك لا موني ميتاليك كتكون في واحد ليكونومي في واحد البلاد، عندها واحد كما شفنا في الفيديو اللي فات، عندها اون فالور عندها واحد الفالور انترانسيك، يعني فالور انترانسيك، يعني سيتادير عندها لا فالور ديال لو بوا ديال هذاك الميتال اللي كتكون منه. دونك عندها لا فالور ديال هذاك الذهب اللي كتكون منه، ولا عندها لا فالور ديال هذاك الفضه اللي كتكون منها، يعني دونك هذيك لا فالور انترانسيك يعني قيمتها فيها، يعني القيمه ديال هذيك لا بياس ديال لا موني ميتاليك هي القيمه ديال هذاك الذهب ولا ديال ديك الفضه مناش كتكون ديك لا بياس. جو بونس كو سي كلير هاد ليدي ديال لا فالور انترانسيك. يعني المهم هاد لا موني ميتاليك اوجوردي ما بقيناش كنشوفوها، يعني اوجوردي ما بقيناش كنشوفو هاد لي بياس ديال لا موني ميتاليك اللي عندهم هاد لا فالور انترانسيك، يعني عندهم القيمه ديالهم من الذهب ومن الفضه هي قيمتهم. يعني الدرهم ديال الفضه ولا شي 10 دراهم ديال الذهب ولا شي حاجه، هادشي ما بقيناش كنشوفوه. هادشي كان شحال هادي في القرن 18 القرن 17 القرن 19 كانوا الناس كيتعاملوا بالذهب والفضه، سكون ابيل لا موني ميتاليك.
دونك هاد لي بياس ديال لا موني ميتاليك اللي عندهم هاد لا فالور انترينسيك، يعني لا فالور ديالهم هي لا فالور ديال الميتال اللي كيتكونوا منه. اوجوردي عاوتاني كاينين دي بياس كنشوفوا دي بياس ميتاليك، حيت خصنا نفرقوا ما بين لا موني ميتاليك و لي بياس ميتاليك. لي بياس ميتاليك تقدر تكون ماشي موني ميتاليك، يعني اون بياس ميتاليك بحال مثلا 10 دراهم اللي كنشوفوا اليوم، و ومثلا داك الدرهم 5 دراهم 10 ريال. دونك هادو سو سون دي بياس ميتاليك كيتكونوا من الحديد، من واحد سو سون دي بياس ميتاليك. ولكن هادو ماشي لا موني ميتاليك. علاش ماشي لا موني ميتاليك؟ لان ما عندهمش لا فالور انترينسيك، ما عندهمش هذيك لا فالور انترينسيك. يعني لا فالور ديالهم ماشي هي لا فالور ديال هذاك الميتال ولا داك المعدن اللي كيتصاوبوا منه. جو بونس كو سي كلير. دونك بحال دابا اليوم لي بياس دو موني اليوم كيتسماو لا موني ديفيزيونير، ديفيزيونير. يعني هذه كتسمى اليوم اوجوردي كتسمى لا موني ديفيزيونير. هاد لا موني ديفيزيونير، هاد لا موني اللي هي ديفيزيونير هي واحد لا موني اللي كتساعد لا موني لي بيي. يعني عندنا الوراق لي بيي اللي دوينا عليهم لا موني فيدوسيير. هادوك الوراق 100 درهم 200 درهم مثلا كاين الصرف هو هذيك لا موني ديفيزيونير. يعني 10 دراهم 5 دراهم 2 دراهم درهم 10 4 ريال، هذيك كتسمى لا موني ديفيزيونير. هاد لا موني ديفيزيونير كاينه اوجوردي باقا كتسيركولي، يعني باقا كدور، كنلقاوها يعني في ليكونومي كنلقاوها. ولكن هذه ماشي لا موني ميتاليك كما قلت لكم، لانها ما عندهاش واحد لا فالور انترينسيك. يعني لا فالور ديالها يعني عندها اون فالور فاسيال. يعني لا فالور فاسيال كنسميوها حنا لا فالور فاسيال. فالور فاسيال يعني هذيك لا فالور اللي كتكون مطبوعه على الوجه ديال هاد لا بياس ديفيزيونير. كاتبين لك طابعين لك 10 دراهم، طابعين لك درهم، طابعين لك 5 دراهم. ديزولي. هذيك لا فالور فاسيال ما عندها حتى شي علاقه بلا فالور ديال الميتال ديال المعدن اللي كتكون منه هذيك البياس. دونك هذه كتسمى سكون نابيل موني ديفيزيونير. موني ديفيزيونير. لا موني ميتاليك كما قلت لكم هي واحد لا موني اللي عندها اون فالور انترينسيك، يعني لا فالور عندها لا فالور ديال لو ميتال اللي كتكون منه. ولا فالور هذيك لا موني اللي قلنا بانها ديفيزيونير اللي كاينه اوجوردي، قلنا هاد لا فالور ميتاليك هاد لا موني ميتاليك ما بقاتش اوجوردي كتسير كاينه الذهب الفضه. اوجوردي ولا عندنا هادوك لي بياس دو موني ديفيزيونير، يعني هادوك اللي كنشوفوهم راه ماشي لا موني ميتاليك، عندهم واحد لا فالور فاسيال، عندهم واحد القيمه في الوجه ديالهم. هذيك القيمه اللي كاينه في الوجه ديالهم ما عندها حتى شي علاقه يعني بالميتال اللي كيتكون منه. دونك هذه سكون ابل لا موني ميتاليك. دونك لا موني ميتاليك. ثانيا لي فورم دو لا موني كاين عندنا لا موني مانويل ولا فيدوسيير. يعني لا موني مانويل ou fiduciaire. هاد لو مو fiduciaire كي جا من فيديس يعني الثقة، fiduciaire يعني confiance. جا من لو مو fiduciaire جا من fiducia يعني الثقة، يعني واحد لا موني اللي حنا اون لوي في كونفيونس كنثيقوا فيها. حيت دابا هذيك 4000 ولا هذيك شنو هي في الاصل عبارة عن اش؟ بيني وبينكم 4000 عبارة عن ورقة بحال الورقة ديال الدفتر ولا ورقة ديال الورق مقوى ولا المهم كارطونة ورقة ما عندها حتى شي قيمة. ولكن هذيك الورقة حنا كنثيقوا فيها، حنا تايقين في القيمة ديالها. حنا كنثيقوا في بنك المغرب وكنثيقوا في ان هذيك 4000 هذيك الورقة الزرقاء بانها راه تقدر تشري لنا بزاف ديال لي برودوي.
دونك هذيك يعني التعامل ديالنا مبني مع بهذيك الورقه مبني على الثقه اللي عندنا في لوطوريتي مونيتير في بنك المغرب. كون ما كناش كنثيقوا في ديك الورقه ما غنتعاملوش بها، ما غيبقى حتى شي واحد ما يبقى باغي، غنرجعوا للذهب والفضه وداك الشيء اللي كان. داكوغ. دونك لا موني مانويل ولا لا موني فيدوسيير راه مناش كتكون من لي بياس ميتاليك ولي بيي. يعني فيها لي بياس، فيها لا موني ديفيزيونير وفيها لي بيي. يعني هاد ديفيزيونير غنحيدها لكم من هنايا باش ما تلفوش ليا. دونك نحطها هنا. دونك قلنا لا موني ميتاليك هي واحد لا موني اللي كتكون من واحد الميتال، من واحد الذهب ولا واحد الفضه، وهذيك الميتال قلنا القيمه ديال هذيك لا بياس ميتاليك اللي في لا موني ميتاليك كتكون من قيمتها في داكشي اللي فيه هذا الذهب والفضه، يعني عندها فالور انترانسيك. دابا لا موني مانويل ولا فيدوسيير فيها لي بيي وفيها لي بياس ميتاليك. قلنا لي بياس ميتاليك اللي كاينين اوجوردي ماشي هما لي لا موني ميتاليك، قلنا هادو سو سون دي بياس اللي عندهم واحد لا فالور فاسيال ما عندها حتى شي علاقه بالميتال، ما بقاش نعاود هاد الفيديو. وكاينين لي بيي، لي بيي هما الاوراق 200 درهم 100 درهم 20 درهم 50 درهم. يعني دونك يعني هنا قلنا بان كما قلت لكم بان لا موني مانويل ولا فيدوسيير كاينين لي بيي وكاينين لا موني ديفيزيونير. كما اخر مره غنقول لا موني ديفيزيونير ولا لا موني لي بياس ميتاليك اللي كاينين اوجوردي عندهم واحد لا فالور فاسيال اللي ما عندها حتى شي علاقه بلا فالور انترانسيك ديال لا موني. دونك لي بيي دو بنك اللي كنشوفوا لي بيي دو بنك اللي كاينين دابا اولا لا موني بابيي الوراق. دونك هادوك بانوا في القرن 17. داكوغ. يعني في اللحظه اللي كانوا لي بنك عوض ما انهم كيعطيو واحد السيد عنده واحد ليفي دو كوميرس، يعني كيتسال واحد السيد واحد الفوندور كيتسال واحد الكليان يعطيوه مثلا لا موني ميتاليك، يعطيوه الذهب ولا يعطيوه الفضه، كيعطيوه واحد البيي، واحد الورقه، واحد سامبل بيي، وكيقولوا ليه هاد الورقه هادي غتقدر تحولها لا موني ميتاليك وقت ما بغيتي، وكيبقى يتعامل بها. دونك يعني لا بنك ولات كتقبل انها كتعطيك هذاك، كتاخذ من عندك هذاك ليفي اللي عندك في المقابل ديال واحد لي بيي كتعطيهم لك. يعني لي بيي كتعطيهم لك، وهذوك لي بيي الا بغيتي تحولهم للذهب ولا فضه تقدر تحولهم بحال هكا باش بانت هاد لا موني فيدوسيير. وتقدر ومع الوقت لي بنك ولاو كيعطيو هذوك لي بيي واخا ان هذوك لي بيي ما عندهمش ليكيفالون ديالهم في من المخزون ديال الذهب والفضه، من هذاك لونكيس ميتاليك، واخا ما كاينش واحد المقابل من هذاك المخزون ديال الذهب والفضه هذاك لونكيس ميتاليك. دونك لي بنك بداو كيعطيو هذوك لي بيي رغم ان ما كاينش واحد المخزون اللي كيعكس هذوك لي بيي فيما يتعلق بالذهب او الفضه. يعني علاش كانوا هما بحال كيلعبوا بالعافيه، يعني كانوا كيقمروا يقولوا بان هاد لي بيي ما غيجيوش كاملين في دقه باش الناس يحولوهم لذهب او فضه. و يعني كانوا كيلعبوا على واحد لا لوا، يعني سكون ابل لا لوا دي غران نومبر، لا لوا دي غران نومبر. يعني هاد لا لوا دي غران نومبر كتقول لك زعما يعني العدد الهائل ديال هذوك الناس اللي عندهم هذوك لي بيي ما يمكنش يجيو كاملين في دقه واحده باش ياخذوا لي بيي ديالهم، باش ياخذوا الميتال ديالهم او الذهب او الفضه اللي كاين. دونك هي كتقمر وبالتالي مع الوقت ولات كتعطي هذوك لي بيي واخا ما كاينش المقابل ديالهم من الذهب او الفضه.
دونك ولكن اوجوردي حاليا ولينا حنا كنثيقوا في هذيك الورقه، ولينا كنثيقوا فيها، وما بقاش اي واحد يقدر يصاوب لنا ورقه ويخزن لنا الذهب. دونك هنا اوجوردي ولات لا بنك سونطرال، يعني ولات لا بنك سونطرال او لا بنك المغرب بالنسبه للمغرب، يعني كتسمى لا بنك سونطرال. هذيك لا بنك سونطرال بنك سونطرال، هذيك لا بنك سونطرال هي اللي كتكري هاد لا موني بابي، هي اللي كدير ليميسيون ديال لي بيي، يعني كتسمى لانستيتو ديميسيون، يعني هي اللي كدير هاد ليميسيون ديال هاد لي بيي 4000 5000 يعني 100 درهم 50 درهم 20 درهم. دونك لا بنك سونطرال هي اللي ولات كديرها، مابقاش شي اورغانيزم اخر هو اللي كيدير ليميسيون ديال هاد لي بيي. دونك هاد لي بيي هادو كيتسماو هما باغ لا سويت اون فا فوار ان هاد لي بيي الهدف شكون كيستافد منهم، كيستافدوا منهم لي زاجون نون فينانسي، لي زاجون اللي هما كيتسماو اجون نون فينانسي، بحال لي ميناج بحال لي زونتربريز. علاش؟ بور اسيوري لا ليكيديتي، يعني ولا عندهم هادو لا موني، ولا عندهم لو دوغري دو ليكيديتي لو بلوز إلفي. كما شفنا في الفيديو اللي فايت هضرنا بزاف على لا ليكيديتي، راه هادشي اللي كندير انا راه مترابط مع بعضياتو. الا رجعتوا للفيديو اللي فات وتصنتوا ليه وفهمتوه مزيان، هادشي اللي كنقول دابا غيجيكم فاسيل ساهل. دونك هاد لي زاجون نون فينونسي كيبغيو، وحتى لا ليكيديتي ديال لي بنك، حتى لي بنك حتى هما كيحتاجوا لهاد لي بيي، لانهم كيحتاجوا باش انهم كيواجهوا لي فويت. لي فويت هما هادوك لي بيي اللي كيخرجوا من البنكه. البنكه ملي كيجي شي واحد كيتيري الفلوس كيخرج الزرقاء لاف كيخرج القرفيه كيتسمى هذا ان فويت. دونك لي بنك حتى هما كيبغيو يديروا واحد المخزون من هاد لي بيي، وهاد لي بيي هما اللي فريمون كيمكنونا باش نديروا دي ترانزاكسيون في لا في دو تو لي جور، في لا في كوتيديان، يعني كنخرج كنمشي للمارشي كنتقدا كندير اكسيتيرا. الوغ حنا في المغرب كنعتمدوا على هاد لي بيي بزاف، على الفلوس بزاف، يعني باقي كنحتاجوا لهاد لي بيي. الوغ كو في دول اخرى متقدمه، يعني الناس غاديين فيغ واحد لا ديماتيرياليزاسيون، يعني الناس ولاو كيستعملوا اكثر يعني كارت غيشي انترنت اكسيتيرا. مي كوميم باقي لي بيي وباقي الدور ديالهم، مي لا طوندونس غادا فيغ اننا لا ديماتيرياليزاسيون دو لا موني. مي اون فا فوار شكو لافونيغ اشنو مخبي لينا. دونك هادو كتسمى هادو يعني لا موني مانويير ولا لا موني فيديسيير. يعني هاد لا موني مانويير ولا فيديسيير قلنا فيها لا موني بابيي وفيها هادوك لي بيس ميتاليك اللي كاينين اوجوردي. دونك الثالث فورم ديال لا موني اللي ولات اوجوردي هي هذيك لا موني سكريبتورال. لا موني سكريبتورال، لا موني سكريبتورال هي يعني انها هي واحد الكتبه مسجله في واحد لو كونت، يعني في واحد لو كونت، يعني كتمشي عند واحد لانستيتيسيون فينونسيير، يعني كتلقى راسك عندك ديبو افي 5000 درهم 20000 درهم 70000 درهم. دونك هذيك تسمى لا موني سكريبتورال. في هذوك لي بنك في الاول هذيك لا موني سكريبتورال كانوا بحال الناس كيسجلوا لك في واحد الورقه ولا في واحد الريجستر ولا في واحد الحاجه شنو هما دوك لي ديبو ديالك اون موني ميتاليك. مثلا حاط عندي 5 كيلو، حاط عندي 7 كيلو 10 كيلو ديال الذهب وكنبقى نقيد لك. دونك هذيك الكتبه اللي كاينه في داك الريجستر نقدروا نعتبروها يعني اون فورم دو موني سكريبتورال، يعني باسكو سي دي اكريتور في واحد الريجستر. يعني يقدروا هما يديروا لك في واحد الريجستر ديالك مثلا قبل ما تجي الحداثه ولي زورديناتور وداك الشيء، يعني بكري كتمشي عندهم مثلا كتحط واحد 20 كيلو ديال الذهب، كيكتبوا لك 20 كيلو ديال الذهب صافي. كتجي ملي كتمشي لهاديك عند هذاك السيد هذاك البنكي القديم كتدخل عنده كتبغي تطل على داك الشيء ديالك، كيجبد لك الريجستر كيقول لك ها انت راه عندك 20 كيلو ديال الذهب.
كتزيدو كيلو اخر كيقول لك ها انت راه ولات عندك 21 كيلو ديال الذهب، ولكن هذيك الكتبه هذاك الذهب اللي عندك راه غير ملي انت كتخرج من الباب كيشد هو داك الذهب كيبدا يخدم به، يقدر يسلفو لواحد اخر، يقدر يدير به هو يشري به دي بيان، يقدر عنده هو بزاف ديال الذهب كما قلنا هذيك لا لوا دي غون نومبر، يعني ماشي كاع الناس غيجيو يبغيو يخرجوا الذهب ديالهم في نفس اللحظه. فهذيك الكتبه اللي كاينه في داك الروجيستر دابا انت راه بحال ملي حطيتي ديك 21 كيلو ديال الذهب بحال ما بقى عندك والو، يعني بحال هو كيشد لك هذوك الفلوس ديالك كياخذهم وكيعطيهم للناس اخرين يسلفهم، وكتبقى انت كتجي تشوف هذيك 21 كيلو ديال الذهب مكتوبه في داك الروجيستر وكترتاح كتقول راه عندي، حيت تيق انك نهار غادي تبغي تخرج فلوس راه غادي يعطيهم لك، وانت ملي غتبغي تخرج ما غاتجيش تخرج 21 كيلو كامله، غتخرج غير اللي بغيتي. دونك هذه هي منين جات هذيك لا موني سكريبتورال، وهاد لا موني سكريبتورال بقات كديفلوبا حتى ولينا كما كنشوفوها اليوم. يعني هادوك لي ديبو ديالك في الفلوس ملي كيدوز لك الصالير ولا ملي كتمشي تحط الفلوس في البنكه، كتمشي تقلب الكونط بونكير ديالك، كتقلب في الكيشي ولا كتقلب في الانترنت، كتلقى بان هذاك لا موني ديالك يعني هذيك لو مونطون ديال الديبو ديالك افي اللي كاين في البنكه كتلقاه تزاد بواحد 5000 درهم ولا 20000 درهم. دونك هذيك غير واحد لا موني سكريبتورال، غير واحد ليكريتور كاينه في السيستم انفورماتيك، يعني فلوسك يقدروا انت راهم مشاو عند واحد اخر ولا تسلفوا لواحد اخر. دونك جوست باش نقرب لكم، دونك هاد لا موني سكريبتورال هي مجرد كتبه يعني ما كايناش على ارض الواقع. هاد الكتبه هادي هاد لا موني اللي هي كاينه ديبو في السيستم عند البنكه، خاصنا دي زانستريمون باش اننا نحركوها هاد لا موني سكريبتورال، يعني خاصنا دي زانستريمون وسائل باش اننا نتعاملوا بهاد لا موني سكريبتورال، كيتسموا لي زانستريمون دو موبيليزاسيون ديال هاد لا موني سكريبتورال. دونك هاد لا موني سكريبتورال هاد ليكريتور هادي لي زانستريمون اللي كيحركوا ليا هاد لا موني سكريبتورال هو لو شيك شيك. هذاك لو شيك شنو هو؟ واحد الامر بالاداء، يعني كتكتبيه وكتصيفط كتقول بحال كتقول للبنكه ديالك، يعني البنكه ديالك انت كتسمى لو تيغي، كتقول للبنكه ديالك مثلا خرج الفلوس لهذا السيد اللي عطاك هذا لو شيك، هذاك لو تيغور ولا هذاك اللي غيستافد من هذا لو شيك. دونك كتمشي انت هاد السيد كيمشي ديريكتومون واحد البنكه ديالو ولا كيمشي للبنكه اخرى وكيكريديت لا بنك ديالو ملي كيحط ليها هذاك لو شيك كتكريديتي ليه الكونط ديالو، يعني كيتزادوا الفلوس، يعني كيصرفوا ليه هذاك لو شيك. يعني هذه غير موني سكريبتورال مشات من البنكه ومشات لبنكه اخرى. مثلا الا كان انا في البنكه ديالي مثلا سياش وبي البنكه ديالو قرض فلاحي، فاش انا كنعطي شي واحد الشيك، هذاك خونا كيمشي للبنكه ديالو وكيحط لهم هذاك لو شيك. ملي كيحط لهم هذاك لو شيك كيجيو هما كيشدوا الكونت ديالو وكيزيدوه المونطون، كيزيدوه او موني سكريبتورال. يعني هذيك ولكن هنا في الاخر لي بنك بيناتهم كيتحاسبوا، يعني ان هذاك الشيك راه ديال هذيك البنكه الاولى وخداتو صرفاتو البنكه الثانيه، يعني بحال البنكه الثانيه كتاخذ رزقها من عند البنكه الاولى. يعني وهنا كاينه واحد لا شومبر اللي هي متخصصه في هذا الشيء في بنك المغرب كتسمى لا شومبر دو كومبونساسيون، يعني الشيك ديالي انا كاين عند البنكه الاخرى والشيك ديال البنكه الاخرى كاين عند البنكه الاخرى، كيبقاو كيتخالصوا بيناتهم. داكوغ، يعني هذاك لو ديبو بونكير اللي كان عندي انا كان ترونسفيري منه واحد لا بارتي لواحد شخص اخر عن طريق هذاك لو شيك. ملي كنعطيه واحد الشيك البنكه ديالي كيتنقص من المونطون من الكونت ديالي انا وكيتزاد في الكونت ديال السيد الاخر.
السيد الاخر ملي كيمشي كيصرف الشيك في بلاصه الكونت بونكير ديالو كيتزاد، ولكن لا بنك ديالو خاصها تكومبونسي، يعني خاص الكونت بونكير ديالي انا يتنقص منه هذاك المونطون ديال الديبو. هذه هي العمليه ديال لا كومبونساسيون. دونك شويه عمليه معقده مي سي كوم سا. دونك هذا هو الشيك، يعني الشيك هو اول وسيله اللي كان كيتنقل بها من خلالها هاد لا موني سكريبتورال. ثاني وسيله كتنقل من خلالها هاد لا موني سكريبتورال كاين لو فيغمون. يعني لو فيغمون مثلا ملي كيدوز لك الصالير ديالك في لافان ديال الموا، ولا ملي كتخلص شي واحد كتفيرسي ليه الفلوس. دونك هذا واحد لوردر كتعطيه نتايا، يعني كتخلص هذاك يعني انت ديريكتومون كتصيفط الفلوس لواحد السيد اخر. يعني بحال كتقول للبنكه ديالك صيفطوا لي الفلوس، يعني ديروا لي واحد ترانسفير دو فون لواحد الكونت ديال واحد السيد اخر. يعني واحد العمليه اللي كدوز غير في السيستم انفورماتيك، يعني غير ديبي كريدي ديبي، يعني كتنقص من هنا كتزاد هنا. يعني هذيك لا موني سكريبتورال كتمشي من هنا لهنا، يعني بالفيرمون، يا اما بالشيك ولا بالفيرمون ولا لا كارت بونكير. لا كارت بونكير جوني جوب على التليفون. يعني لي زامي، يعني هذيك لا موني سكريبتورال نقدروا اننا يعني نديروا ليها نحركوها بهذيك لا كارت بونكير. لا كارت بونكير يعني هاد لو شيك ولا لو فيرمون ولا لا كارت بونكير هادو راه ماشي لا موني، هادو راه ماشي فلوس، هادو غير واحد الوسائل باش كنحركوا هذيك الفلوس اللي هي لا موني سكريبتورال اللي كاينه في لي بنك. هذيك لا موني سكريبتورال اللي كاينه في البنكه كنحركوها وكنسيركيليوها بهاد لي انستريمون هذا. لا كارت بونكير يعني هو واحد لانستريمون اللي هو لو بلو ديماتيرياليزي. يعني هاد لا كارت بونكير هو لانستريمون لو بلو ديماتيرياليزي، يعني لو بلو ديماتيرياليزي. هاد لانستريمون يعني هو اللي ما بقاش يعني الفلوس ولات كدوز كتمشي تطن كتدخل الكود ديال هذيك لا كارت بونكير وكتقطع الفلوس. يعني داكشي الكترونيك، داكشي مانيتي. يعني ملي كتبغي تخلص، يعني ملي كتبغي تخلص مثلا في واحد السوبر مارشي ولا هادي كتدخل الكود بين ديالك وكتدخل المونطون صافي، وكاينه واحد البيست مانيتيك اللي كتقرا هذيك لا كارت وكتاخذ لك الفلوس منها. دونك يعني داكشي كيدوز اوتوماتيكمون كديبيتي كتكريديتي الكونت بونكير غير بهذيك لا كارت بونكير اللي عندك. يعني كتلعب على الكونت بونكير ديالك يعني وفي البلاصه سيغ بلاص، يعني على حساب لو كونطرا ديالك، يعني على حساب الكونطرا ديالك نتايا مع البنكه. يعني اما كدير واحد البايمون اللي هو دابا ولا من بعد، واش الكارت اللي هي بري بايي ولا كارت اللي كتشارجا. كاين مثلا دي كارت اللي مثلا اللي كتشارجيها كدير فيها 1000 درهم 2000 درهم، كتكون كارت بري بايي كتاخذها من عند لا بنك. هذيك الكارت كتبقى تصرف منها صافي حتى كتقاضى. وكاينه كارت اللي عندها علاقه بالكونت بونكير ديالك، يعني هي واحد لانستريمون باش نتا كتجبد الفلوس اكسيتيرا. دونك هذه لا كارت بونكير، يعني لا كارت بونكير هي لو بلو ديماتيرياليزي. هادو لي انستريمون pour faire circuler هاد لا موني سكريبتورال. الوغ كاين واحد الفورم ديال لا موني، ولكن الناس دابا باقيين نايض عليها الصداع. يعني لا موني اللي هي فيرتويال، لا موني الكترونيك. هاد لا موني الكترونيك هاد لا موني اللي هي الكترونيك
يقول لك بان هاد لا موني ماشي عباره على ان نوفيل فورم دو موني. يعني قال لك هاد لا موني الكترونيك هي غير واحد لانسترومون جديد ديال السيركيلاسيون دو لا موني سكريبتورال. يعني قال لك هاد لا موني الكترونيك يعني هذيك لا موني سكريبتورال هذا انسترومون جديد، يعني من غير الشيك والفيرمون ولا كارت بونكير كاين حتى لانفورماتيك لا موني الكترونيك. يعني ولكن هي زايده عليهم لانها فيها كاع لي هذوك لي كاليتي اللي كنقلبوا عليهم في واحد لا موني. يعني لي كاليتي اللي كنقلبوا عليهم في واحد لا موني باش نقولوا عندها لا ستاتيو دو لا موني. يعني يعني مثلا الناس او ماتيير مونيتير اش كيقلبوا كيبغيو هذيك لا موني تكون براتيك فاسيل. يعني هاد لا موني الكترونيك الي فاسيل الي مانيابل، يعني دغيا طل كتدخل لي زانفورماسيون ديالك في السيت طق كدير اشتي ولا بي وكيدوز داكشي اوتوماتيكمون الكترونيك. وكتكون عندك لا سيكوريتي بيان سور كونت ديالك لي كوردوني ديالك حتى واحد ما كيشوفك داكشي ديالك وما كتخسروا. يعني ما كاينش لوكو، يعني ما كاينش واحد لوكو دو ترانزاكسيون. يعني مثلا غنهز فلوس ولا غنهز معايا كارطه من الدار ديالك من البلاصه ديالك من البيرو من الخدمه كدير لي بايمون كتشري اون لين. دونك هاد لا موني الكترونيك يعني نقدروا نقولوا موني الكترونيك نقدروا نقولوا بانها راها غير واحد نوفيل فورم، يعني واحد نوفيل انسترومون باش كنسيركولي هذيك لا موني سكريبتورال. ولكن هي فيها لي زافونتاج ديال لا موني اللي كيقلبوا، يعني فيها كاع لي زافونتاج ديال لا موني. يعني فيها لا سيكوريتي فيها لا مانيابيليتي وفيها ليكونومي دو كو. يعني دابا نهضروا على هاد الشيء هاد لي زانسترومون اللي دوينا عليهم. دونك راه ني لو شيك ولا ني لا كارت دو كريدي ني لو فيرمون راهم كلهم ماشي سو سون با دو لا موني، راهم ماشي دو لا موني. دونك هذوك ملي نقول لك شيك ني لو شيك ولا ني كارت ني فيرمون ها هادو مالهم ce sont pas de la monnaie, ne sont pas de la monnaie. هما في حد ذاتهم راه ماشي لا موني. يعني اون او ميم يعني اون او ميم راهم ماشي دو لا موني. داكوغ هما غير واحد الوسيله باش انني كنسيركولي هذيك لا موني. دونك يعني هما غير واحد الوسيله باش كندير لا موبيليزاسيون ديال هذيك لا موني. ولكن هذيك لا موني راه اكزيست ديجا يعني سو فورم ديكريتور. يعني هي واحد ليكريتور اللي كاينه في لي كونت. يعني انا كندير واحد البلاسمون ولا كندير واحد ديبو في البنك ديالي راه عندي لا موني سو فورم ديكريتور في الكونت بانكير ديالي. دونك دونك وقلت لكم بان كاين واحد الحاله ديال هذيك لا كارت بريبايي. يعني هذيك لا كارت بريبايي شويه مختلفه، يعني مختلفه مع لا موني سكريبتورال. يعني هذيك لا موني اللي كاينه في لا كارت بريبايي راه ماشي ديبو، يعني ماشي واحد ديبو افي، ولكن لا كارت ال ميم راها ولات ديبو. داكوغ دونك هنا ردوا البال في هذه القضيه هذه على حساب البروف ديالكم يقدر يطرح لكم شي سؤال على هاد لا كارت بري بي. هاد لا كارت بري بي ولات هي بحال هي ديبو، هي كونت في حد ذاتها. يعني هاد لا كارت بري بي كتختلف على لا كارت دو كريدي ولا لا كارت بونكير اللي كنعرفوا حنايا. هذيك لا كارت بونكير ولا لا كارت دو كريدي هذيك راه ماشي هي لا موني في حد ذاتها، ولكن هذيك راها غير كنموبيليزي بها هذيك ليكريتور اللي عندي في الكونت بونكير في لو ديبو ديالي بونكير في لا بنك ديالي. ولكن هاد لا كارت دو بريباي هي في حد ذاتها فيها لا موني ديالها. يعني لا موني ماشي ديبو، هذيك لا موني اللي كاينه في لا كارت بريباي راه ماشي واحد الديبو عندي في كونت بونكير ديالي،
ولكن لا كارت ال ميم فيها الفلوس، يعني بحال فلوس هاد لا كارت بريباي. ولا هذيك لا كارت اللي كناخذوها مثلا باش نخلصوا لوطوروت، هي راه واحد كارت بريباي كيكون مشارجي فيها الفلوس، فيها 500 درهم، فيها 700 درهم، وكتبقى تخلص منها لوطوروت. ولكن هاد لا كارت بريباي اللي كندوي عليها انا تقدر تشري لك اي حاجه، كتكون انت مشارجيها بلا موني. داكوغ، هادشي معقد. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا موني سكريبتورال، يعني بانها هي واحد ليكريتور اللي كاينه في السيستم انفورماتيك اللي كاينه في الكونت ديالك. دونك كاينين لي انسترومون بور موبيليزي هاد لا موني سكريبتورال اللي هما لو شيك، لو فيرمون ولا كارت بونكير. قلنا بان لا موني الكترونيك هي ديك لا موني اللي كتكون فيها يعني فيرتويال الكترونيك. il est pratique, très facile, sécurisé وفيها ليكونومي الكو. قلنا بان هذاك لو شيك ولا هذاك لو فيرمون ولا لا كارت بونكير ماشي سو سون با دو لا موني، مي هما كيسهلوا ليا المرور ديال لا موني. وقلنا بان هذاك لا كارت بريباي ما عندهاش علاقه بلو ديبو، ولكن هي ال ميم فيها لا موني. داكوغ. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ان شاء الله. تابوناو لاشين وبارطاجيو هذا الفيديو مع لي زامي ديالكم باش يستافدوا. ديروا جيم ولايك للفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس. انا ان شاء الله غنكمل لكم لي زوط في فيديو متابعين ان شاء الله. بالتوفيق والى اللقاء.